دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، فحياكم الله. أهلا حللتم وسهلا نزلتم في هذه الندوة المباركة المعنونة بدور المؤسسات التعليمية والدعوية في صناعة الفكر السليم. يعتبر الإدراك الواعي لمصادر الخطأ في التفكير هو المصدر الرئيسي الذي نستطيع أن نعتمد عليه في تحسين تفكيرنا، وكلما ازداد تفكيرنا وضوحاً كلما أصبحنا أفضل في اتخاذ القرارات وحل المشكلات، وأيضاً في وضع الأمور في منظورها السليم. وإذا حافظت على التفكير السليم فسوف تصبح أكثر قدرة على وضع الأمور في منظورها الحقيقي. والتفكير السليم ليس دائماً سهلاً، إذ أنه من الصعب أن نفكر بطريقة منطقية وفق منهجية متزنة. التفكير السليم وضع الأمور في نصابها، وهو من المنح والنعم التي يهبها الله سبحانه وتعالى لمن شاء من عباده، إذ هي الحكمة بعينها التي اختص الله سبحانه وتعالى بها من شاء من خلقه. ولقد امتن الله سبحانه وتعالى على أصحاب العقول وأولي الألباب، ووصف أولي الفهم السليم بأنهم أصحاب العقول والنهى. ومن هذا المنطلق حرصت وحدة التوعية الفكرية بجامعة الملك خالد أن تستضيف في هذه الأمسية الماتعة الرائعة نخبة من أصحاب الفضيلة والسعادة لمناقشة ماهية التفكير السليم ودور المؤسسات الدعوية والتعليمية في ذلك. دعوني في البداية أن أرحب ببرسان هذه الندوة، وأولهم صاحب الفضيلة فضيلة الدكتور محمد بن إبراهيم السعيدي، المشرف على وحدة التوعية الفكرية بجامعة أم القرى، وصاحب الفضيلة الدكتور محمد بن سرار اليامي، عضو هيئة التدريس بكلية الشريعة بجامعة نجران، وصاحب السعادة الدكتور خضران بن عبد الله السهيمي، عضو هيئة التدريس بكلية التربية بجامعة الملك خالد، وفضيلة الشيخ علي بن يحيى القرفي، المدير التنفيذي لخيمة أبها السياحية. فحياكم الله جميعا. بارك الله فيك وحياكم الله جميعا. في البداية من المهم تحرير مصطلح التفكير السليم، ماهيته، مصادره، ما أهميته في حياة الفرد والمجتمع. لمناقشة هذه العناصر أترك المجال لصاحب الفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن إبراهيم السعيدي، فليتفضل فضيلته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أحييك وأحيي إخواني الحضور في هذه المنصة، كما أحيي من أسعدونا جميعا بحضورهم إلى هذه الخيمة واختصوا هذا الملتقى أو هذه الندوة بهذا الوقت الثمين من زمانهم، وأقول لهم حياكم الله وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
حينما نتحدث عن التفكير فإننا نتحدث عن خصيصة إنسانية اختص الله سبحانه وتعالى بها بني البشر، أو لنقل اختص الله سبحانه وتعالى بها الثقلين دون سائر الكائنات، لأننا حين نقول إن الكائنات الأخرى من بهائم وغيرها تفكر، فإننا نتحدث عن نطاق محدود جدا يغلب عليه طابع الإلهام وطابع ما أوجده الله سبحانه وتعالى في المخلوقات من فطرة لطلب غذائها ومتاعها وتأمين ذواتها. أما التفكير الذي نعنيه فإنه إعمال العقل في الجمع بين المعلومات الأولية والمعلومات المشتركة، وهي ما يسميه علماء المنطق بالتصورات والتصديقات. فعلماء المنطق قسموا، أو من تقسيماتهم للمعارف في هذه الحياة قسموها إلى تصورات وتصديقات. فالتصورات هي المعلومات الساذجة، أي الخالية من أي متعلق. فحينما نقول ماء وقارورة وهواء ونور فهذه تصورات، والربط بين هذه التصورات لإنتاج فكرة معينة هذا هو التصديق. ولنضرب لذلك مثال أو مثالا بأمر يسير. حينما نتحدث عن الماء والقارورة، الماء معلومة ليس لها متعلق آخر، والقارورة معلومة ليس لها متعلق آخر. فحينما نجمع بين هاتين المعلومتين ندرك أن الماء يمكن أن يستقر في القارورة كحال هذه القارورة التي أمامي. فهنا جمعنا بين تصورات أو تصورين مختلفين لنصل منهما إلى تصديق، وهو كون الماء في القارورة. الإنسان وحده قادر على أن يجمع التصورات ليجعلها في تصديقات معقدة. فما نعيشه في حياتنا اليومية الاجتماعية وما نعيشه نفكر فيه في حياتنا التجارية أو التعليمية، أو حينما نفكر في العالم والتاريخ والجغرافيا، فحقيقة الأمر أننا نجمع تصورات شتى، وربما تتكون المعلومة الواحدة من مئات التصورات. حينما يحللها الإنسان ويجزئها يجد أنها مكونة من مئات التصورات. وبهذه التكوينات المعقدة جاءت المخترعات، وجاء أيضا فهم الإنسان لحياته وواقعه وتخطيطه لمستقبله. فإعمال الذهن في ربط هذه التصورات لتصبح تصديقات ويستخرج منها نتائج، هذا هو التفكير.
وهي عملية معقدة لا يطيقها إلا الإنسان، بل يتفاوت الناس فيها تفاوتا كبيرا، وأسرار تفاوت الناس في عملية التفكير تعود إلى أمور كثيرة، من ضمنها قدرة الإنسان على تحصيل التصورات الصحيحة لكي يصل إلى تصديق معين. ولنصطلح في هذا اللقاء على تسمية المعلومة النهائية تصديقا، والمعلومات الأولية تصورات. فحينما يجمع الإنسان المعلومات الأولية جمعا خاطئا فإنه سيصل إلى معلومة نهائية أو نتيجة خاطئة. ولذلك يتفاوت الناس في مقدار قدرتهم على تحصيل المعلومات أو التصورات الصحيحة لكي يصل إلى تصديق صحيح. فمن الناس من ليس لديه الملكة أو القدرة أو الجهد في أن يبذل وقته لكي يحصل المعلومات الأساسية الصحيحة، فيلتقط المعلومة من أي كان وتستقر في نفسه، ويبدأ باتخاذ القرارات من تلقاء هذه المعلومة دون أن يحللها ويصل إلى تصديقاتها الصحيحة. مثال ذلك حينما يتقدم إليك أحدهم بخبر لنقل سياسي، ويقول إن دولة ما صنعت كذا وكذا وكذا وفعلت كذا وكذا وكذا، فأنت بين أمرين: إما أن تأخذ هذه المعلومة كمسلمة، وإما أن تحللها لتعالج تصوراتها التي بنيت عليها. فمن أخذ المعلومة كمسلمة فإنه عطل ذهنه واكتفى بموثوقية المصدر، ومن قام بتحليلها إلى عواملها الأولية أو تصوراتها المسبقة ليعرف مكامن الخطأ من مكامن الصواب ويقيم المعلومة، فذلك الذي اختبر المعلومة. فالناس يتفاوتون في مدى قدرتهم على تحصيل التصورات، ويتفاوتون أيضا في مدى قدرتهم على اختبار هذه التصديقات أو المعلومات التي تأتيهم. وهناك موانع وعوائق كثيرة تحول بين الإنسان وبين أن يقوم باختبار المعلومات التي تصل إليه. العائق الأول أن اختبار جميع المعلومات التي تصل إلى الإنسان أمر مستحيل. فلو أن الإنسان أراد أن لا يصدق معلومة حتى يقوم باختبارها وتحليلها، فلن يفرغ الإنسان إلى عبادة ولا إلى تحصيل دنيا ولا غيره، لأنه سيظل يحلل هذه المعلومات. ولذلك كان لا بد للإنسان أن يوجد له مصادر يتلقى منها المعلومات غير تفكيره الأصلي أو غير ممارسته، ومهمته أن يبحث عن مصداقية المصدر، وأن يبحث عن مصدر لكل معلومة يتكفل بتحليلها قبل أن يعطيه إياها. فحينما يصبح الإنسان يطلب الفتوى من غير مصدرها، فهذا قد عطل
ذهنه في قضية اختبار الفتوى، وهذا حقه أن لا يختبر الفتوى بنفسه لأنه لا يمتلك أدواتها، لكن الذي ليس حقا له هو أن يعطي من ليس متخصصا في الفتوى حق اختبار هذه الفتوى، كما يفعل من أراد الحكم في قضية اقتصادية حينما يذهب إلى عالم في الشريعة، فإنه عند ذلك يكون قد أعطى أو ذهب إلى مصدر ليحلل له التصورات بطريقة خاطئة، أو مصدر ليس متخصصا في تحليل هذه التصورات. فنقول إن من العوائق أن الإنسان ليس قادرا على تحليل كل شيء، والحل في ذلك أن يعطي القوس باريها وأن يوزع كثيرا من الأمور ليعطيها أهلها الموكلون بتحليلها، كما يفعل في الطب الرأي الطبي والرأي الهندسي والرأي الشرعي والرأي السياسي والرأي الاقتصادي. ولو أراد الإنسان اختبار كل ذلك بنفسه لما وصل إلى شيء. العائق الثاني من العوائق التي تحول بين الإنسان وبين التفكير السليم هو الانقياد لطمأنينة النفس، أو ما يسمى في المصطلح القرآني بالهوى، أي رغبة النفس. فحينما تميل نفسه إلى نتيجة معينة ينصرف إليها دون أن يكلف نفسه تحليل التصورات المكونة لها، بل إن من غلبه الهوى فإنه يخطئ غالبا في تحليل التصورات، وذلك لأنه يحللها بالمخبار غير الصحيح، لأن المخبار الصحيح للتصورات هو عرضها على أصولها والتفتيش عن مطابقتها للواقع، واختبار اجتماعها أكثر من مرة في تجارب سابقة. لكن صاحب من يغلبه الهوى لا ينصرف إلى هذه المعايير، بل يجعل رغبته في الوصول إلى نتيجة معينة هي المخبار الذي يعتمده. ولذلك قال الله عز وجل: ونهى النفس عن الهوى. والأمر الذي أريد أن أختم به هذه المداخلة، وهو ما يمكن أن نجعله هنا في هذا اللقاء الأخير من العوائق، وإلا فهناك عوائق كثيرة، سيطرة العقل الجمعي على العقل الذاتي. فحينما يكون هناك إدارة للرأي العام وتوجيه له نحو نتيجة معينة، فإن الأذهان غالبا ما تتوقف عن التفكير وعن تحليل التصورات لتنصرف إلى النتيجة التي استقرت عند الجميع، أو التي ألقيت وطرحت إعلاميا أو بأي طريق آخر على الجميع. وهذا الأمر أخبر عنه القرآن الكريم حينما قال الله سبحانه وتعالى: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة.
فالله عز وجل يأمر رسوله صلى الله عليه وسلم أن يعظ كفار قريش بواحدة، وهذه الواحدة لو قاموا بها خير قيام لاتبعوا النبي صلى الله عليه وسلم، وهي أن ينعزلوا حينما يفكروا في حقيقة النبوة عن الرأي العام الذي سيطر على مجتمعهم وحال بينهم وبين التفكير، أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا. حينما ينفرد واحدكم بنفسه أو ينفرد واحدكم بأخيه الذي معه فإنه يتفكر ويصل إلى النتيجة، أو أحرى به أن يصل إلى النتيجة الصحيحة. فالإنسان الذي يريد أن يحلل التصورات تحليلا صحيحا عليه ألا يثق بالعقل الجمعي أو ما سمي بالعقل الجمعي. وقد تحدث عن ذلك أحد المستشرقين أو المفكرين الغربيين المتأخرين، توفي قبل 100 عام، واسمه جوستاف لوبون، في كتاب له مطبوع ومتداول اسمه سيكولوجية الجماهير، أي كيف تتعامل مع نفسية الجمهور. وذكر في هذا الكتاب ما يشبه ما أقوله الآن، من أن العقل أو المجتمع إذا اجتمع على فكرة معينة دون أن ينفرد الإنسان وحده بالتفكير فيها، فإنه غالبا ما ينساق إلى رأي المجتمع ويجعله مسلمة من المسلمات. الأخ قال لنا 10 دقائق، انتهت ولا؟ شكر الله لك فضيلة الدكتور محمد السعيدي. فضيلة الدكتور محمد بن سرار، مما أوضحه فضيلة الشيخ محمد السعيدي أن هناك منهجية علمية ينبغي أن تتبع تعلما وتعليما في صناعة الفكر السليم، سيما في ظل الثورة المعلوماتية والتقدم التكنولوجي التقني، لأننا من خلال تلك المنهجية المتزنة يمكننا أن نتعبد الله سبحانه وتعالى على الوجه الأكمل والسبيل الأقوم، ونحقق الاستخلاف الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى به في غير ما موضع من كتابه وفي سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. برأيك فضيلة الدكتور، ما هي أبرز معالم تلك المنهجية في صناعة الفكر السليم؟ الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي يسر وعني يا كريم. أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأحيي مشايخي الأكارم وزملائي في هذه الندوة المباركة، كما أني أرفع أسمى تحياتي لوحدة الأمن الفكري في جامعة الملك خالد الموقرة على مثل هذه المناشط التربوية العلمية الفكرية المجتمعية، والمجتمع بحاجة حقيقة. أما ما سألت عنه يا كريم، فركائز البناء الفكري ركائز مهمة في تكوين عقل المفكر المسلم، ولعل أهم الركائز وأولاها ركيزة المرجعية ابتداءً، وهي الأساس في بناء التصورات والأفكار كما أسلف شيخنا وفقه الله. والمرجعيات عند الناس على وجهين: مرجعية سماوية ومرجعية وضعية. فالمرجعيات السماوية منها مرجعية الإسلام الخالد المحفوظ بحفظ الله جل وعز، والمرجعيات الوضعية منها مرجعيات إنسانية كتبها الإنسان، وفيها ما يوافق كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام، وفيها ما لا يعارضه، وفيها ما لا تقبله الكتاب ولا السنة، ما لا يقبله الكتاب ولا السنة. وتكمن أهمية المرجعية في بناء المفكر لفكره في قضايا: القضية الأولى أن المرجعية هي المحدد لمسار الفكر لتكوين التصورات. القضية الثانية أن
المرجعية عليها تبنى النظريات المعرفية للإنسان عن الإنسان وعن الكون وعن الحياة. كذلك من أهمية المرجعية أنها معيار القبول والرد، معيار قبول ما يؤتى به أو ما تكون من نوازل فكرية اجتماعية سياسية ثقافية دينية، ويقبل أو يرد. فعلى أي معيار؟ على المرجعية. ومرجعية المسلم كتاب الله جل وعز وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ومن أهمية المرجعية كذلك أنها تضبط لصاحبها حصانة وأمانا فكريا لهويته، ألا تخترق هويته من خصومه. هذه الركيزة الأولى المرجعية. أما الركيزة الثانية فهي دراسة ضوابط الاستدلال ومنهجيته وتحليلها ومعرفة مقاصدها. ولعلي لا أطيل وإنما أشير إلى ركائز ثم أوجه إلى مراجع أساسية يرجع إليها الشاب والقارئ والشادي للبناء الفكري ليراجعها ويعود إليها في مكتبته يلخص منها وينتفع بها، لعل الله جل وعز أن يوفقنا وإياكم لصلاح النية والعمل. فالثاني قلنا هو دراسة ضوابط الاستدلال ومنهجيته. من أهم ما كتب فيه كتاب الدكتور عثمان بن علي بن حسن منهجية الاستدلال في مسائل الاعتقاد عند أهل السنة والجماعة. وكذلك من أهم ما كتب فيه أيضا المنهج المعرفي عند شيخ الإسلام ابن تيمية للدكتور عبد الله الدعجاني. وهذان الكتابان رصد منهجية استدلال أهل السنة والجماعة. والكتاب الثاني كان أنموذجا لشيخ الإسلام رحمه الله، ولنسميه الأنموذج التطبيقي. الركيزة الثالثة يا كرام وهي معرفة قواعد الحجاج والجدل ومنهج المناظرات في تحرير الاعتراضات والرد عليها والمجادلة عنها والمحاورة فيها. ومن أبرز ما كتب فيها كتاب الإمام المفسر العلامة الفهامة محمد الأمين الشنقيطي صاحب أضواء البيان رحمه الله رحمة واسعة، آداب البحث والمناظرة. ومن أسهل أيضا ما كتب وأيسر ما كتب وهو معاصر وقريب علم آداب البحث والمناظرة لمحمد فتحي دار السلام. أيضا الركيزة الثالثة تعميق ملكة التحليل، وهذه من ركائز الفكر المهمة التي يغفلها الكثير من شدات البناء الفكري. ليكون بناءك الفكري بناء منضبطا سليما تحتاج إلى قضية تنمية ملكة التحليل. وملكة التحليل تحتاج إلى استقراء وإلى جمع نصوص وإلى تفكيك وإلى رؤية كلام أهل العلم وإلى النظر في أصول الفقه وإلى النظر في مسائل كثيرة. وأجمل ما كتب في هذا الباب مناهج البحث لعبد الرحمن بدوي، مناهج البحث لعبد الرحمن بدوي. الركيزة الرابعة تكوين التحصين المرجعي أو الحصانة المرجعية من علوم الآلة والغاية ومعرفة مقاصدها. وقد أجاد عبد الوهاب أبو سليمان عضو هيئة كبار العلماء وفقه الله في كتابه البحث الفقهي. ثم الركيزة السادسة وهي العناية بالتاريخ وخصائصه ومعرفة التاريخ الإسلامي خاصة لأخذ العبر والدروس ولمعرفة أصول الأفكار وأصول المعتقدات وأصول التيارات الفكرية التي نشأت والظروف التي أحاطت بها وألمت بها. ومن أراد أن يتوسع في ذلك فليطالع في هذه القضية في تحليل التاريخ الإسلامي ونشوء الأفكار، فجر الإسلام وضحى الإسلام وظهر الإسلام لأحمد أمين رحمه الله، على ما في الكتب من وقفات وملاحظات علمية، إلا أنها فيها جانب تحليلي لطيف وجميل يحتاجه الشادي للبناء الفكري. السادس أو السابع من ركائز البناء الفكري العناية بتاريخ الفكر الإسلامي والعربي ومدارسه وتياراته وتاريخ نشوء المدارس والتيارات. ومن أجمل ما كتب كتاب لإلبرت حوراني وهو تاريخ الفكر العربي، وكتاب لفهمي جدعان أسس التقدم عند مفكري الإسلام. هذان الكتابان جمع شيئا من أسس التحليل أو أسس التفكير ونشأة التيارات الفكرية في العالم العربي في الجملة وفي العالم الإسلامي كذلك. الثامن العناية بتاريخ الفكر الغربي كذلك،
ومدارسه وتحولاته وتياراته الفكرية، وتكوين العقل الحديث لجون هيرمان من أول ما يقرأ في هذا الباب ويعتنى به، وكذلك تاريخ الفكر الأوروبي الحديث للوراند، ترجمة أحمد الشيباني وطبعة أظن دار القلم أو نحو ذلك. وكذلك وهو قبل الأخير من الركائز المهمة دراسة السنن الكونية والعناية بها والتأمل فيها والنظر في أحوال الأمم والنظر في أحوال الكون. ونخرج من هذا أيضا إلى دراسة أخرى وهي دراسة السنن الاجتماعية، وهذا ملفت يغيب عن كثير من الناس، إذ أن المجتمع مؤثر على كثير من الأفكار في نشوئها أو بنائها أو تطورها، وإن كان أصلها له مرجعية سواء كانت سماوية أو وضعية كما أسلفنا في أول الكلام. والذي أريد أن أصل إليه أن الكتب التي جمعت شيئا من هذا الباب، كتاب السنن الاجتماعية للدكتور محمد محزون يقع في 3 مجلدات، من أنفس ما كتب في هذا الباب وأوعب ما كتب في جمع السنن الاجتماعية وبيان أثرها على المجتمع وربطها بكتاب الله جل وعز وبسنة نبيه عليه الصلاة والسلام. وكذلك مما كتب السنن الكونية في الحياة الإنسانية للدكتور شريف الخطيب. أيضا من ركائز البناء الفكري لشدات البناء الفكري تكوين خارطة معرفية حول المذاهب والتيارات الفكرية، وهذا مهم جدا لأنه يكسب الباحث في البناء الفكري تصورا كاملا للجانب المعرفي الذي يريد أن يتكلم عنه، وللتيار الفكري الذي يريد أن يناقشه أو يريد أن يرد عليه أو يريد أن يقرأ فيه أو يريد أن يحلل منه شيئا من الأفكار. الخرائط الذهنية مهمة جدا يا شباب، ومما يوفق له العبد أن يجد وسائل التواصل ووسائل العلم الميسورة من النت ومن الحواسيب ما قرب للإنسان شيئا عظيما من هذا، حتى أنها مراكز أنشئت في هذا الباب اليسير خدمة العلماء والعلم وتقريبه، فشجرت علوم الشريعة وشجرت كثيرا من التيارات الفكرية بتواريخها وبرموزها وبالمؤثرين وبأشهر الكتب فيها. وهذا مهم أن يطلع طالب العلم وطالب البناء الفكري على مثل هذه المعاني، لأنها تكون تصحيحا له في تصوره حتى ينطبع تصوره بعد ذلك إلى تصديق أو إلى نحو ذلك. والمراد من أهم الكتب موسوعة الحركة الإسلامية لأحمد الموصلي، طبع في مركز الوحدة العربية، موسوعة الحركات الإسلامية، جمع مجمل حركات الإسلامية المعاصرة وأرخ لها وجمع حولها شيئا يقبل شيئا منه ويبين شيئا من تاريخها وشيئا من جذورها ومن زعماء هذه الحركات الفكرية والمؤثرين فيها كذلك. وقبل أن أختم كلامي ليتيقن الشادي للبناء الفكري أن الطريق طويل، وأن الفكر هو قطرات، والفكر كما يقول الأول حبل متى تمسك على طرف منه ينط بالثريا ذلك الطرف، وهو مفتاح طويل يحتاج إلى تراكم معرفي وإلى قراءة وإلى اطلاع وإلى جهاد للنفس في مسألة الفهم والتفهم، حتى أن بعض الفضلاء كنا معهم في لقاء قبل أيام قال والله إني قرأت كتابا من كتب ابن القيم رحمه الله وإني أحتاج في الورقة الواحدة أحيانا إلى 10 دقائق تزيد أو تنقص، وأضطر إلى أن أفرغها بيدي أكتبها كي أفهم مراد ابن القيم رحمه الله من كلامه. وهذا من توفيق الله للشادي للفكر وللشادي للبناء الفكري أن يسعى في تكميل نفسه قدر ما يستطيع، وأن يتيقن أن الطريق طويل ولكنه قصير ويسير على من يسره الله لمن أخذ بالأسباب الشرعية. وكما ذكر شيخنا وفقه الله في أول كلامه، وهو مسألة أخذك بالأسباب واجتنابك للموانع على الله جل وعز أن يجعل لك ثمرة جميلة ترى بها ما حولك، تستطيع أن تتصور الذي يدور في الميدان الفكري والميدان الثقافي والميدان العلمي، يكون لك موقف تطمئن إليه، أو أقل القليل يكون لك رأي تقبله من الآراء المطروحة من المتخصصين. هذا ما عندي، وفق الله الجميع لصلاح النية والعمل، وأعتذر على الإطالة. جزيت الجنة فضيلة الدكتور
دكتور محمد السعيدي، لا شك أننا اليوم نعيش هجمة شرسة لتقويض بنيان الفكر السليم وتحطيم رايته وتشويه لمعانه، وهذا يقودنا إلى معرفة أبرز المهددات لصناعة الفكر السليم في حياة الفرد والمجتمع. فلو تحدثنا عنها فضيلة الشيخ نكون لك شاكرين. بارك الله فيك. لعل أخي الكريم من أبرز المهددات التي ينبغي على الشاب وعلى الشيخ أيضا تجنبها، لأنها مصدر للضلال، إعمال العقل فيما لم يخلق الله سبحانه وتعالى العقل مهيئا للعمل فيه، وذلك أن الله سبحانه وتعالى قسم هذا العالم إلى قسمين: عالم الغيب وعالم الشهادة، وجعل للإنسان القدرة الحسية على أن يتفكر في عالم الشهادة. وأمر الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في آيات كثيرة بالتفكر والتدبر، وأثنى على أولي الألباب، لكن هذا التفكر الذي أمر الله سبحانه وتعالى به إنما هو في عالم الشهادة، لكي يصل الإنسان من خلال هذا التفكر إلى التسليم بعالم الغيب. أما عالم الغيب فلم يعطي الله سبحانه وتعالى العقل القدرة على التفكير فيه، ولذلك فإن المعرفة بعالم الغيب موكولة إلى النص وواقفة عنده، موكولة إلى النص وواقفة عنده. ولهذا لا يفكر الإنسان في ذات الله عز وجل، ولا في كيفية صفات الله سبحانه وتعالى، ولا يفكر في كيفية عذاب القبر، ولا كيفية الصراط ومكوناته، ولا كيفية بعث الأجساد، وغير ذلك من الأمور التي هي من عالم الغيب، ولا كذلك كيفية الجنة وأين الجنة، وكيفية النار وأين النار. هذه الأمور كلها موكولة إلى النص وواقفة عنده. وحينما يتجاوز العقل قدره فإن ذلك من البغي، ولذلك جعل الله سبحانه وتعالى علة ضلال الناس البغي. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب والميزان بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. فحينما يبغي الإنسان، ومن أصناف البغي أن يعطي عقله مكانا ليس له،
فيجعل من صلاحيات عقله أن يفكر في عالم الغيب في هذه الكيفيات التي تكلمنا عنها، ولا يقتصر على النص. عند ذلك يضل. وهذه علة حادثة اليوم فيما يعرف بالعقلانية الإسلامية، وهي إحياء مذهب المعتزلة الضال، وكذلك حركة الإلحاد العالمية، كل أسبابها هي إعطاء العقل أو إقحام العقل في عالم الغيب. ومن الأمور التي تحرف العقل وتبعد الإنسان عن التفكير السليم تجاوز الإنسان إلى ما لا يمتلك أدواته من العلوم، لأن كل علم وفن ينبغي أن يعرض على أدواته. وقد حدث الضلال اليوم والضلال بالأمس أيضا في الدين نتيجة أمور عديدة، منها أن من لا يمتلك أدوات العلم الشرعي يقحم عقله لكي يستخرج نتائج دون تحصيل هذه الأدوات، ويجادلون وينازعون في ذلك. فخرج من ذلك طائفة الغلاة التي نهجت منهج التكفير، وخرج أيضا طائفة المنحرفين عن المنهج السوي من المضيعين أو المتساهلين في مبادئ الدين ونصوصه، ممن يزعمون التعلق بالشريعة وهم يتحدثون عنها من غير حمل أدواتها. ومن المعوقات أيضا البعد في التفكير، لا سيما في القضايا المعاصرة، عن النظر إلى مقاصد الشريعة الإسلامية ووضعها في ميزان الاعتبار عند تقرير المسائل وفهمها، لا سيما فيما يتعلق بالواقع الاجتماعي والواقع السياسي وغيرها. فعدم إعمال مقاصد الشريعة في النظر إلى الواقع السياسي أفضى إلى خروج طوائف من الشباب الحالم الذي غلبت عليه نزعة الأحلام، ولم ينظروا إلى مقاصد الشريعة، فتوهموا أن هذه الأحلام مقدور على تحقيقها بشيء من العنتريات، فأدى ذلك النظر المنفصل عن اعتبار المقاصد في فهم النصوص الشرعية إلى مثل ما نراه اليوم من حركات تكفير وتفجير وما يسمى بالإرهاب إلى غير ذلك. شيخ محمد، أستأذنك شيخنا، ننتقل إلى المحور الذي يليه. دكتور خضران السهيمي، صناعة الفكر السليم تتطلب أرضاً خصبة تتوالد فيها الأفكار وتناقش
وتعاد صياغتها لتنتج جيلا يعتني بالأفكار بتدارسها ويأخذ ما يناسبه منها حسب تجربة المجتمع لها، وذلك لتحسين حياة الإنسان وتحقيق مبادئ الاستخلاف التي أمرنا الله سبحانه وتعالى بها. في 3 دقائق من وجهة نظرك، ما هي دور المؤسسات التعليمية والدعوية لصناعة الفكر السليم ورعايته في أوساط المجتمع؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلي وسلم على نبينا محمد. الشكر للجميع على هذا اللقاء، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل فيما نطرح الفائدة والخير لنا جميعا. الحديث عن مؤسسات التي تتكلم عن الأمن الفكري أو تدعم الأمن الفكري، هذا حديث كبير جدا ويتطلب وقتا كبيرا جدا، لكن أشير أنه في أحد السنوات طبعت وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة طبعت أكثر من 2,600,000 نسخة، كلها تخدم هذا الجانب. المحاضرات والندوات، عسير وحدها فقط في فرع الوزارة في عسير قامت بعمل أكثر من 60 برنامج يخدم هذا الجانب، سواء في الجانب الرجالي أو الجانب النسائي. الجهود الدعوية جهود ملموسة وجهود كبيرة جدا وجهود رائعة. توجهت الآن الجامعات والمدارس والتعليم بشكل عام توجه إلى هذه القضية ودخل فيها. يعني مثلا الجامعات الآن الوحدات الأمن الفكري انتشرت فيها، وخذوا مثلا كمثال، مجرد مثال، ولا كل الجامعات أدت دور كبير جدا، مثل جامعة الملك خالد مثلا الآن قامت بعمل برامج كثير، أكثر من 20 برنامج أقيم في هذه السنة، طبعا نتكلم في السنة هذه فقط، أقيمت هذه البرامج لخدمة هذا الجانب، جانب الأمن الفكري، سواء كانت مدنيين أو كانت عسكريين وكانت طلاب في الجانب الرجالي وفي الجانب النسائي. ولعل الجميع شاهد في شهر رمضان المبارك الحلقات التي نزلت في برنامج وطننا أمانة، التي كانت 30 حلقة وتكون من 3 إلى 5 دقائق وتخاطب المجتمع. هذا هو الطرح الدعوي التعليمي الذي دخل للمجتمع. لا أخفيكم سر، وهذه معلومة يعني جديرة بالطرح، وهي أن الطرح الدعوي، الطرح التعليمي، ركز على جوانب، وتركيزه على هذه الجوانب مهم جدا ولا شك في ذلك. جانب المحاضرات، جانب الدروس، جانب اللقاءات، جانب المخيمات، كل هذه الجوانب ركز عليها. ونحن نحتاج في الآونة الأخيرة أن نركز على جانب مهم جدا، وهو جانب التواصل مع هذه الفئة. عام 2015 حدثت في المملكة العربية السعودية مجموعة من العمليات الإرهابية. أحد منفذي هذه العمليات عام 2015 عمره 23. في أحد الأشخاص منفذ عمره 22. شخص آخر منفذ عمره 21. شخص آخر 20. غيره 21. وساعده زميله 18 سنة. ايش تلاحظون يا جماعة في هذه الأعمار؟ فئة الشباب. السؤال المهم جدا في طرحنا الدعوي وطرحنا التعليمي، كيف نخاطب الشباب؟ كيف نخاطب هذه الفئة؟ كيف نتحدث مع هذه الفئة؟ في إحدى الدراسات أظنها كندية، هذه الدراسة أجريت على 300 لعبة إلكترونية، 222 لعبة تدعو إلى العنف والقتل والجريمة. أولادنا، أبناؤنا، شبابنا يتقبلون عن طريق هذه التقنية. كم نحن نطرح في أي مؤسسة دعوية، والمؤسسات الدعوية قامت بدور، نحن نريد هذا الدور من المؤسسات الدعوية، المؤسسات التعليمية، أن ينتقل من طور إلى طور آخر يخاطب هذه الفئة الغالية، فئة الشباب. أعطيكم مثال بسيط جدا. كم تتوقعون يا جماعة محاضرة في مسجد تلقى كم يحضر تقريبا؟ يا جماعة عندكم جوائز ولا ما عندكم؟
ولا فكري والوضع مرة؟ خلاص يعدكم الشيخ علي كم تتوقعون يحضر فيه مسجد بس محاضرة 20 30 40 100 200؟ أعطيكم بس ملمح بسيط. شوفوا، في عمل إنشادي، هذا العمل أنشئ لمحاربة الفكر الضال، الوقوف ضد الفكر الضال. كانت مشاهدة هذا العمل بعنوان يا سيدي سلمان أكثر من 8 ملايين مشاهدة. تخيلتم العدد؟ طيب كيف نطرح نحن لهؤلاء الشباب؟ كيف نخاطب هؤلاء الفئة؟ في أنشودة كانت خاصة بقوات الطوارئ، مشاهدات هذه الأنشودة وصل 10 مليون. الأنشودة بعنوان حماة الوطن. دكتور خضران تفضل. تأذن لنا. نموذج دعوي رائع وجميل ومتميز ينساق في ضمن المساقات الدعوية التربوية التوعوية المتميزة في سماء عسير الأبية كنجم متألق، هي خيمة أبها الدعوية السياحية. تميزت في صناعة الفكر السليم المعتمد على منهجية نابعة من الكتاب والسنة وفهم سلف هذه الأمة الصالح رحمهم الله تعالى. ضمن سنيها 9 تألقت عاما بعد عام. يحدثنا عن دورها فضيلة الدكتور الشيخ علي القرفي المدير التنفيذي للخيمة في دقيقتين، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأحييكم في هذه الأمسية المباركة، وأحيي الدكتور مسفر والضيوف الكرام وخيمة أبها الدعوية 9 ترحب بكم وبالمستمعين والمستمعات. وحقيقة أننا نشرف بهذه الكوكبة المباركة أن يكونوا معنا، وهذا هو دور مثل هذه البرامج العملية التطبيقية. حينما نتكلم عن الجانب النظري تجد أننا ربما أسهبنا، وهذا الجانب مهم جدا، لكننا نريد الميادين العملية، المحاضن التربوية، البرامج التي تلامس حاجة الناس. نعم، لما سأل شقيق عبد الله بن شقيق رضي الله عنه عائشة رضي الله عنها: هل صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا؟ قالت: نعم، حين حطمه الناس، فهو كان للناس صلى الله عليه وسلم. حينما ننظر أيها الأحبة لتوجيهاته صلى الله عليه وسلم، لم تكن من برج عاجي، لم تكن من مكان مرتفع وبعيد عن الناس، إنما كان في وسط الناس. يمر صلى الله عليه وسلم فيدخل إلى زينب رضي الله عنها فيرى حبلا ممدودا، فيقول: ما هذا؟ صلى الله عليه وسلم ليس تطفلا، لكنه التربية، لكنها المبادرة منه صلى الله عليه وسلم. قالوا: تصلي الليل فإذا فترت تعلقت. قال: حلوه صلى الله عليه وسلم ليصلي أحدكم نشاطه، فإذا تعب فليرقد. إذن هذا التوازن العظيم الذي لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يعني يمارسه فقط من خلال محاضرته ودرسه وكلامه، إنما من خلال تطبيقاته ومعايشاته عليه الصلاة والسلام. 3 النفر الذي جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهم يحملون أن فكرا معينا، أن الكثرة هي الأجود وهي الأفضل من ناحية الكثرة في العمل. فلما جاءوا يسألون عن عبادته صلى الله عليه وسلم فكأنهم تقالوها، فقال أحدهم: أما أنا فأقوم ولا أنام، أقوم الليل. والثاني قال: أما أنا فأصوم ولا أفطر. والثالث قال: أما أنا فلا أتزوج النساء. فالنبي صلى الله عليه وسلم استدعى هؤلاء 3 ليصحح لهم هذا التفكير الخاطئ، وقال: أما أنا فأقوم وأنام وأصوم وأفطر وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. إذن هذا هو الدين، هذا هو الشرع، التوازن الذي يحفظه لك الدين العظيم في حياتك. خيمتنا السياحية، خيمة هذه المنطقة المباركة، هذه الخيمة
حقيقة أنها أوجدت هذه البيئة الجاذبة السليمة التي يجتمع فيها الأحفاد والكبار والصغار والعمالة المنزلية، والسائقون أيضا يأتون إليها ويعلنون إسلامهم. بل لك أن تتصور من الساعة 4 إلى الساعة 11 أو الساعة 12 ليلا على مدار 10 أيام. يعني إذا كان الإنسان يتأثر من خلال خطبة لربع ساعة، فما بالك لما يكون يعني في وقته يوميا ما يقارب من 50% وهو يتنقل بين الصلاة والمحاضرة والبرامج الترفيهية والبرامج التربوية والبرامج الفكرية والبرامج المهارية والتدريبية. لعلكم تدركون أيها الأحبة أن هذا هو دور المصلحون، دور المصلحين، دور العلماء، دور المربين حينما ينزلون إلى المجتمع والمجتمع فيه خير ولله الحمد. هو يأتي ويقبل ويرضى ويشارك ويساهم، لكننا نحن في أمس الحاجة أيها الأحبة إلى أن نعطي من أنفسنا، والذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالطهم ولا يصبر على أذاهم. ولذلك أحبتي في الله، هذه الخيمة ولله الحمد أصبحت نموذجا يستنسخ في كثير من المناطق لما حباها الله عز وجل من التوفيق ومن القبول، ولما نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزق القائمين عليها أن يؤدوا هذه الرسالة، وهي رسالة عظيمة وثقيلة في نفس الوقت، خاصة في هذا الزمان. شكر الله لك فضيلة الشيخ علي. في الختام لا يسعني إلا أن أتقدم بجزيل الشكر والتقدير لمعالي مدير جامعة الملك خالد الأستاذ الدكتور فالح بن رجي الله السلمي على دعمه اللامحدود لوحدة التوعية الفكرية للإسهام بالعديد من البرامج التوعوية في صناعة فكر سليم يقوده نشء متطلع متألق يستمد توجيهاته من الكتاب والسنة ولا يصدر إلا عن العلماء الربانيين الراسخين في العلم. كما لا يفوتني أن أتقدم بالشكر الجزيل لفرسان هذه الندوة فضيلة الدكتور محمد بن إبراهيم السعيدي، فضيلة الدكتور محمد بن سرار اليامي، سعادة الدكتور خضران بن عبد الله السهيمي، فضيلة الشيخ الدكتور علي بن يحيى القرفي على مشاركتهم وإضفائهم وإضافتهم العلمية الثرية لمحاور هذه الندوة. كما لا يفوتني أن أتقدم بالشكر الجزيل لهذه الخيمة والقائمين عليها على إتاحة الفرصة لنا للمشاركة والإسهام ضمن برامجها. وفي الختام لنكون جميعا أيدي تبني وتساهم في هذا العطاء وفي هذه الخيمة المباركة بدعم برامجها ودعم مناشطها، استنانا واقتداء وانتهاجا بنهج النبي صلى الله عليه وسلم، إذ يقول في الحديث المخرج في الصحيحين: من دعا إلى هدى كان له مثل أجره وأجر من عمل به إلى يوم القيامة. فها هي أبواب الأجور قد فتحت فهلموا إليها. شكر الله لكم حسن إنصاتكم واستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.